السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ بخير. عرفت راسي غبرت عليكم، ما كتشوفوا شادين طريق لمراكش. هادي مع 8:30 ولا 9 الصباح، غاديين لواحد الحفل مؤتمر مع شركة جرين واي. ان شاء الله غادي نشرح لكم كل شيء. هنا كما كتشوفوا هبطنا في وقت الغداء باش تغدينا، باش ندخلو نيشان شبعانين فايقين ناضيين كما كتشوفوا. هنايا فاش وصلنا هذا الشارع ديال جيليز، هنايا ديال ميديان، هاد ال complexe هذا ديال رونالدو، واعر صراحة، اول مرة نشوفو. وكان واحد السخونيه، غير دخلنا القاعة لداخل كما كتشوفوا واعر، بنايات فيه غزالين. غير دخلنا جاتنا واحد البروديه ما سخيناش نخرجوا. المهم هذا راه كانت الدنيا عامرة، ما صورش، ما لقيتش. القاعة كانت البداية تبارك الله كان أزيد من 4000 شخص. وهادشي راه شركة جديدة، شركة روسية فرنسية، ويلا جات المغرب شهرين، وما شاء الله تشوفوا النسبة ديال الناس اللي ربحوا مكافآت وتوجوا في المناصب ديالهم. كان تقديم رائع وأروع، فيه المدير العام ديال الشركة ديالنا السي عمر تعدي اللي كنشكرهم هذا المنبر. وهنا كان عندنا واحد ضيف شرف. شكرا على الحضور. اليوم غنشوفوا بزاف ديال الحوايج مهمين، ولكن قبل بغيت نقدم لكم واحد الضيف خاص والناس ممتازين عندنا هنا في المغرب. بغيت نقدم لكم واحد الفنان كبير اللي هو مثال بزاف ديال الشباب ومثال الفن المغربي. بغيتكم ديروا استقبال حار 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 وكبير بزاف كي كتعرفوا ديروا استقبال الضيوف ديالكم. أنس الباز. وهنايا من بعد ما خوات شوية الساحة غنصور لكم présentation ديال les produits. نرجعوا من بعد بغيت نوريكم هاد الكراطه العجيبة هادي، كتقدروا تمسحوا بها الحيط، كتمتص الغبرة، كتمتص الماء، كلشي شي حاجة اللي هي غريبة. هانتوما كما كتشوفوا هنا، انا وصاحبتي حليمة. المهم دابا تعطيكم مثال ماشي بصح، هي عندها الكراطه عادية نشافه، وانا عندي النشافه ديال جرين واي. هانتوما هنايا تخوى لينا الحليب، حليمة راه معذبة كتجمع فيهم. انا راه تقريبا ساليت بالنشافه ديال جرين واي كما كتشوفوا. وطبيعي الحال حنا عزيز علينا صحتنا، تنتقداو داكشي bio، شي حاجة اللي هي واعرة qualité زوينة. غندوزو نعاونو حليمة في الحريره ديالها اللي بقات لها تما كدي وجيب فيها، حيت une fois كيعمرو هذوك العاديين كيبقاو يطلقوا. هانتوما يا ولا الحليمه انت حنا نعاونوك في ال ménage ديالك. المهم هذه هي مستمنحه نضحكوا بها شي شوية باش تشوفوا المنشفه ديال جرين واي شحال غزاله. هانتوما هادو les produits باش تشوفوا l'emballage كي داير غزال غزال بزاف. كل هنايا شيفون ولا torchon خاص كل حاجة ديال les PC ديال الدجاج، هادو les produits ديال ماكينة ديال الصابون، هادو ديال البقع ديال les toilettes ديال المطبخ، هادي باش تحكوا ال cocotte inox. والاهميه من داكشي جرين واي، هادي باش نغسلو كيسان والطباصل غير بالماء. شركة جرين واي تتحارب المواد الكيماوية. وهنا ان شاء الله كلشي هادشي غادي نشرحو لكم في فيديو مفصل، ما بغيتش نطول في هذا الفيديو. شوفوا les packages كيفاش دايرين. كنشكروا شركة جرين واي لانها جات المغرب وتحت لنا هذه الفرصة باش نحاربوا المواد الكيماوية ونتهلاو في راسنا. هذه الشهادة اللي تتقول بان العمل راه حلال في الشركة. Très bien. Donc كيف قلت لكم، اليوم كاين نهضروا بزاف على الشركة ديال جرين واي. غنهضروا، غنشوفوا المكافآت، طومبولا. كاين جوج ديال les tirages، les tombolas ماشي خمسة في خمسه، donc 10 ديال les tirages. كاين مكافآت الناس اللي وصلوا للمستويات، وسمعوا، بغيتكم تسمعوا الناس اللي وصلوا للمستويات كبار في ظرف ديال شهرين. اسرع نمو غير في المغرب، اسرع نمو. حنا هذا الشيء راه مازال ما دخلناش السلعة كامله، خدامين ب la fibre بوحدها. يعني من بعد غيكونوا المواد ديال التجميل، غيكونوا المكملات. حنا خدامين كناخذوا الرخص ديالهم. Donc شوفوا كيفاش هاد الناس هادو بناو الساس ديالهم ب la fibre. علاش؟ لان فهموا الفرصة اللي هي فريدة من نوعها. Donc قبل ما غادي نبداو، قبل ما نكملوا، غادي نشوفوا واحد la vidéo، si on peut voir avec la régie. Donc si on peut lancer une vidéo باش تشوفوا الحوايج اللي كثيره. L'évolution. C'est plus qu'un simple changement. C'est notre quête de la perfection. Le produit phare de Grand Way, que vous aimez tant, existe désormais sous le nouveau nom de Green Fiber. Des chiffons, il en existe partout, mais les fibers sont seulement chez Greenway. Les Green Fibers sont issus d'une nouvelle génération de microfibres uniques poly, développées à partir d'une technologie japonaise brevetée. Les nouvelles fibers sont encore plus fines et plus résistantes. Cela permet d'obtenir un meilleur pouvoir absorbant, une meilleure durabilité et donne aux fibres une sensation plus moelleuse pour le même poids de matériaux. Un nouveau design fonctionnel. Parce que nous nous soucions de l'environnement, nous produisons les emballages pour nos Green Fibers uniquement à partir de matériaux recyclés. Un packaging différent pour chaque domaine d'application permet de facilement s'orienter à travers des différents fibers. Un système de navigation pratique sur l'emballage vous aidera à choisir facilement la fibre qui répond à vos besoins. Une fenêtre spéciale vous permet de toucher et d'évaluer la texture de fiber avant d'acheter. Désormais, les Green Fibers sont répartis selon leur domaine d'application par un code couleur. Accolade droite. Home. Fiber pour le nettoyage de votre maison. Auto. Fiber pour l'entretien des voitures. Care. Fiber pour prendre soin de soi. Tous les produits de la marque Green Fiber peuvent désormais être achetés individuellement. La couleur principale des fibers est le vert. La couleur avec une énergie particulière. Il symbolise la nature, la santé et la vie elle-même. Les produits les plus populaires sont disponibles en plusieurs couleurs. Choisissez votre fiber pour chaque tâche parmi un large choix de nouvelles couleurs naturelles. Nous prenons soin de notre planète. Nous utilisons moins d'eau et de fixateurs de couleurs dans la production, de ce fait les fibers doivent être lavés avant utilisation. Les fibers et leur emballage sont recyclables. Green Fiber. Une écologie de la propreté et du confort. Alors وصلنا دابا لاهل leader، يعني 4000 نقطة وتحت منهم DS. المهم 4000 نقطة وتحت منهم DS. غنعيطوا لاول وحده اللي هي الان شحيفي. وهنا كما كتشوفوا سال المؤتمر، كانوا التتويجات ديال الناس اللي وصلوا للمناصب خلال شهرين فقط. كنتمنى تشجعوا وتواصلوا معايا، التسجيل بالمجان في شركة جرين واي. لشرح اكثر ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نلوح لكم شرح المنتوجات وغادي نشرح لكم بالتفصيل المنتوجات ديالهم. هنا من بعد ما خرجنا في المركب ال complexe عاد بقينا كندورو شوية ونبركو شي شوية ونتصوروا شي شويه، اللي الصراحة واعرة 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 واعره. وتحية للناس مراكش والناس المغرب كامل، مرحبا بكم كاملين خارج او داخل المغرب. هنا كما تشوفوا هذه la commande كيفاش كتوصل، ال packaging ديالها او l'emballage، هادو خاصين ديال الاضواء، المرايات ديال الطوموبيل، خاصين للافابو، هاد الحكاكه العجيبة حتى هي. المهم كلشي هادشي ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو مفصل على كل حاجة، وغنشرح لكم الارقام اللي كاينين في التحت لاش كتصلاح، وهاد الكريمة مايستيك اللي عجيبة بالنسبة اللي عنده الصدى، اللي عنده البقع في الحمام، كلشي هادشي bio. طبيعي. الناس اللي عندهم الحساسية ولا الكزيمه ولا الربو ولا ما تيقدروش على المواد الكيماويه، Green Way هي الحل بالنسبة لكم. هنايا كما كتشوفوا عندي هذه خاصة ديال الحمام، ولكن هنايا غادي نجرب بها. كانت عندها قوه، شفتوا تما رقم 9، عندها القوة في انها تتحيد les taches. هنا يشوفوا فزقت غير شويه بالماء، وغادي ندير ستيلو هنايا في واحد ال fauteuil. هانتوما هو ستيلو، درت فيها غير الماء وغنمسحها. الهدف من هاد les produits ديال Green Way هما اننا نحاربوا المنتوجات الكيماوية ونحيدوهم من الدار ديالنا باش نحاربوا على الفرشه، باش نحافظوا على الفرشة المائية ان شاء الله، لان كما تلاحظوا الماء ما بقيناش كنشربوه ولا فيه واحد رائحة غريبه. كما كتشوفوا تحيد ستيلو هنايا من ال fauteuil، وان شاء الله غادي لكم شرح تفصيلي لهاد les produits هادو كتشوفوهم، وكل مرة نشرح لكم واحد الحاجه. وشكرا لكم وتحية لكم. ما تنساش التواصل معي، التسجيل بالمجان عبر الرقم المكتوب على الشاشة، وفيديو جاي إن شاء الله.